الآن من قصر عدلي بإربد توقيع خلصنا وكالات ولا بردونا ولا ما برضى لرفع دعوى قضائية أو إنذار عدلي للحكومة رفضا لتأجير أراضي الباقورة والغمر للعدو الصهيوني. توقيع ورا يا اخوان التوقيع على هذا الانذار اعترافا بهذه بقدر ما هو بقدر ما هو التزامات. تعرفنا باسمك تحكي لنا ايش في عندكم اليوم؟ المحامي احمد خويلي، احنا قاعدين بنوقع على انذار عدلي. المحامي احمد خويلي بنوقع قاعدين حاليا على انذار عدلي لوضع الحكومه عند التزاماتها كما تدعي، ولا تعتبر هذه التوقيع وهذا الانذار هو اذانا منا بالاعتراف بهذه الاتفاقيه اللي هي اتفاقيه العار. طيب هذا الانذار ايش الانذار هذا العدلي بالضبط؟ لوضع الحكومه عند التزاماتها، هي تدعي بان المده تنتهي بالتاريخ الفلاني. ايش القضيه بس اشرح لنا شوي عن القضيه اللي هي اراضي الغمر والباقوره. ايوه المؤجره، الحكومه تدعي انها مؤجره وينتهي هذا الايجار بالتاريخ الفلاني. احنا حتى نضع الحكومه لا نستطيع ان نودي انذار عدلي للكيان الصهيوني لانه هاي جهات رسميه، بدها جهات رسميه. احنا بالحاله هاي بعثنا انذار للحكومه حتى نضع الحكومه عند التزامها، هي تدعي بان هذا العقد ينتهي بالتاريخ الفلاني. احنا كشعب كمحامين ننذر الحكومه ان تقوم بالتزاماتها على اكمل وجه. ننذر الحكومه على ان تقوم بالتزاماتها على اكمل وجه كما تدعي للجماهير. هيك. شكرا جمال. السلام عليكم استاذ جمال، تحكي لنا ايش بتضمن هذا الوكاله هاي، ايش تضمن بالضبط؟ انذار عدلي موجه، علي صوتك شوي. انذار عدلي موجه من الشعب الصهيوني الى حكومه الرزاز تبنت نقابه المحامين لتبليغ حكومه الرزاز ان تقوم بواجبها ومسؤوليتها الدستوريه بعدم التمديد لاراضي الباقوره والغمر. ويأتي هذا جزء من الفعاليات الوطنية والشعبية اللي تبنتها القوى. طبعا بهذا الانذار نؤكد على رفضنا اصلا لاتفاقية وادي عربة ورفضنا لاحتلال فلسطين ولا كل اي اتفاقية مع الكيان الصهيوني، ونحمل الرزاز مسؤوليته في هذا الامر. شكرا. غيره هونك وقعت، اعطيني هاي هون، اكتب لي اسمك الرباعي ورقم الوطن. كيف؟ اعطيني